هدرة اليوم، هدرة اليوم. هدرة اليوم علي بافون، واكيد باش نرجعوا على اللي صار نهار السبت في المهدية واحتفال ال Brigade Rouge بالعيد ميلاد نتاعو. اكيد علي بافون باش يحكي لنا ساعة شنو صار نهار السبت. قبل هذايا نحب نسيش نبسطوا الامور للمستمعين نتاعنا، كيفاش يتم التنظيم ومنين جاوا الناس من انا بلايص، وكيفاش اللي يتموا التنظيم les sections، و est-ce que كل section على الشيف نتاعها، وهل فما تنسيق بين les sections الكل ولا؟ اعطينا شوية العملية يعني. Bien sûr، donc قبل ما نبداو نحكيو على اللي صار معناتها الاحتفالات نتاع ال groupe ال Brigade Rouge اللي صارت في المهديه، donc باش نفسر لكم العملية كيفاش تصير. Donc ديما في الجروبات هذوما فما انواع نتاع جروبات. فما جروبات اللي يتبعوا ال ultra، اللي هما متشدين، اللي هما معناتها عندهم حاجات معناتها قوانين معينة يمشيوا بها، اللي هما معروفين اكثر في التشدد نتاعهم. معناتها ال fanatiques نقولوا احنا هكا. صحيح، اكثر معناتها fanatiques، اكثر متشددين، مثال يقاطعوا الصحافه، يكرهوا. راديكاليين بالسياسه. راديكاليين entre parenthèses. Donc عندهم قوانين. وفما فرق ما بين الجروبات اللي هما البارا برافا، اللي هما الارجنتين، الشير هذيك نتاع الارجنتين ونتاع الواحد، donc اللي هما متفتحين اكثر، اللي هما ثقافتهم معناتها في الثقافة نتاعهم ديما شيخين وديما زاهين وديما عاملين جو والغناء والموسيقى وكل شيء. Donc حتى في style نتاع les instruments اللي يستعملوهم مش كيما الجروبات تاع ال ultra. Exemple في البارا برافا يستعملوا برشا ترومبيت نتاع الموسيقى مميز ليهم هما معناتها. يستعملوا، voilà، في ال ultra مثلا ما يستعملوهاش هذيك خاطر ما تتماشاش مع طريقه الاحتفال نتاعهم. Donc لهنا ديما فما ال groupe ال Brigade Rouge اللي هو معروف في ال groupe بارا برافا، donc groupe معناتها عقلية ارجنتين، donc voilà الثقافة نتاعهم اللي هما ديما شيخين وكل. لكن ديما فما مجموعة نتاع كابوات، خلينا نقولوا معناتها هما اللي يرأسوا الكامل ال groupe، des كابوات معناتها معروفين. Des chefs de groupe نقولوا. اللي هما معناتها les كابوات هذوما اللي هما ال fondateurs نتاع ال groupe نتاع ال Brigade Rouge. Donc les كابوات هذوما من بعد les capos معناتها les fondateurs هذوما يتفرعوا من بعد، كل بلاد تلقى عندها section، كيما نقولوا section مهديه، section قصر الساف، section مكنين، طبلبة، ainsi de suite. Donc لهنا les sections دوك ما زاد عندهم les شيفان، chefs section نتاعهم و les membres نتاعهم. Donc العملية كيفاش تصير؟ العملية تصير معناتها كيما مثال section تاع المهدية تحب مثال تطلب باش تعمل كيما نقولوا احتفال في المهديه. كيما صار نهار السبت. كيما صار نهار السبت، تطلب الموافقة من عند الكابو الكبير، معناتها الجروبه الكبيرة هي اللي تطلب منها الموافقة وتقول لها رانا باش نعملوا احتفال في المهديه، نطلبوا معناتها ياخذوا l'autorisation من عندهم وزيد ياخذوا من عندهم الدعم. Donc لهنا او التزكية يقولوا. Donc لهنا يصير، voilà، لهنا يصير معناتها collecte في ال membre هذاك نتاع ال section مهديه، ويصير زاد دعم من الكبار. لانجاح التظاهر. لانجاح. وشوف معناتها باش تبدا تعرف ويبدا في علمك اللي برشا ناس ما تعرفوش معناتها، وبرشا ناس يغيب عليها بصراحة الحاجة دي، اللي كونه العملية في قمة النظام. هنا نحكيه على شبه عسكر، معناتها عبارة معناتها مؤسسة منظمة على الاخر وفيها كوادر، معناتها فيها ناس معناتها. اي، خلينا نقولوا معناتها مش عسكر، نقولوا عقلية انضباطيه. عقلية انضباطيه. فما انضباط. عقليه. فما hiérarchie زاد فما. فما hiérarchie كبير برشا، وفما عقلية وفما ناس معناتها des membres معناتها طبة، مهندسين، معناتها كوادر بالكدا بالكدا، فهمت؟ Donc لهنا كي تشوف اجتماع، كي تشوف كيفاش يتحلل معناتها وكيفاش تصير les plans، كيفاش ياخذوهم وكل شيء، تدوخ. معناتها تنجم كان تقعد معناتها انسان بسيط يدوخ، قول معناتها. كيما يصير في العالم، برشا فرق كبيرة تعمل هكا، معناتها انه فما نظام كبير و hiérarchie. انا واحد من الناس تو فاجئني عليه، معناها انا ما كنتش نعرف. ما تعرفش التسلسل هذا؟ ولا والله بالحق معناها. منظومة كامله. Donc برشا كيفك سي عمار اللي ما يعرفوش يسخيبهم معناتها اعتباطيين هكاك يجي. لا، ما تنجمش تعمل حتى aucun festival ولا événement من غير organisation. Donc تدخل بعدها، انت كان ما فماش التنظيم هذاك ما تنجمش تشوف ال ligne هذيك كيفاش العباد محلولة فوق السقاله، معناتها كيفاش السقايل الكل ملمومه، كيفاش عاملين ال design بتاعهم، ما تنجمش تشوفوا كان جات. اعتباطيه. خلينا نمشيو توا شنو صار نهار السبت. Donc المخطط هو، المخطط شنو كان؟ المخطط هو كان، تعرف ايش نقول لك، خلينا وهنا وسؤالي هنا، خلينا نسالك بسيرش، هل يتم التنسيق مع الامن في خصوص التظاهرات هذه ولا؟ والله شوف ايش نقول، اي مهم جدا. اذا كان نشوفوا احنا انفلات في الاخر بكل، اكيد فما مشكل تاع تنسيق، معناتها est-ce que الامن ما يعرفش اللي قاعد تقول فيه تو. علاش انا من الاول حبيت تقول المنظومة كيفاش تخدم، خاطر عطي ربي انه الامن يفهم شنو اللي كيفاش يخموا الجماعة هذوما وكيفاش التنظيم تاعهم، باش يفهموا العقلية نتاعهم، باش يعرفوا يتعاملوا معاهم. هذا المهم جدا. est-ce que صار تنسيق بين les sections هذوما والامن ولا في المهدي؟ شوف، ما نتصورش اللي كان، خاطر علاش اجي نقول لك، في المنظومة نتاعهم، في العقلية نتاعهم، ما همش en contact، معناتها ما يحبوش يعملوا des contacts مع l'État en général، بصفة عامه. اي. في العالم الكل voilà، هما عندهم عقل مش contre مش contre système، لكن عندهم ثقافه، نحن عندنا معناتها احنا ننظموا واحنا نعملوا. احنا ننظموا واحنا نعملوا كل شيء. donc voilà، لكن bien sûr ديما، شوف، ديما الحاكم، الامن en général يكون هو سباق وياخذ المعلومه، يعرف اللي groupe باش ينشط كذا. باش عنده المعلومه، ما نتصورش. puisque شوف، puisque راهو اجي نقول لك، الشباب توا malheureusement الدولة معناتها الدولة كابسه برشا. شو معناتها كابسه؟ تعرف كورونا، ناس قلقه، ناس فاده، ناس ما فماش خدم، ناس كذا، عندهم المنفس الوحيد هي الرياضه، هي الكوره، هي العقلية نتاع الجماهير هذيك. donc لهنا ناس تحب تدخل charme، دخل نوع نتاع احتفالات جديد في البلاد، وهذا كي شفتوا انا البلاد. مش اول مره. مش اول مره، صارت déjà ومعروفة راهو. معناتها الامن ماهوش راهو ماهوش assez، معناتها ماهوش assez، معناتها ما يعرفش الحوايج دي. يعرف اللي كونه ال brigade rouge عملت في سوسة والبلاغات اللي تهبطهم على الوحدة نتاعها، اللي كونه الاحتفالات متواصله. bien sûr sûrement، حاجة طبيعية جدا. donc لهنا اللي صار اللي كونه معناتها كانوا معناتها تجمعوا les chefs section هذوما و les membres نتاعهم اللي هما منظمين واللي هما عاملين كل شيء، تجمعوا، قعدوا مع بعضهم معناتها في بلاصة في المهديه، قعدوا معناتها مع بعضهم، فطروا، شربوا، غناوا وكل شيء، وبعد شدوا ثنيه اللي هي معناتها جايين من ال zone touristique حتى l'Espadon، وبعد من l'Espadon يتم معناتها التفرقة نتاعهم، اللي يكونوا كل واحد يعرف، خاطر traçage، ناس تنوض ال5 بتاع الصباح راهو تعمل traçage وتعمل ويقيسوا بالمترو، معناتها مش donc يعرفوا قبل déjà وين كل واحد باش يوقف، وين كل واحد باش يوقف. السؤال علي، اذا كان موجود هال traçage هذا كوليكا وموجود هالتنظيم هذا كوليكا، شنو اللي خلى يصير الشيء هذا؟ باش نقول لك شنو. هذا السؤال المطروح. هذا السؤال المطروح. وعليها الحجر، وعلاش ممتلكات العباد زاد مهددة بالاعتداء عليها زاد؟ ما علاش قصدك على التنظيم؟ باش نقول لك. مهم التنسيق وانه معناتها يتم تنظيمها بشكل محكم. donc اللي صار معناتها هما جايين، بصراحة كانت فما معناتها خليني اني كنت شاهد عيان، معناتها كنت نصور وكنت شاهد عيان باش نقول كلمة حق، واللي ريته باش نقوله. كان معناتها بصراحة معناتها الفرقه نتاع اللي كانت جايبتهم، معناتها l'escortage اللي جايين، الفرقة السياحية je crois، كانت ورات بصراحة خبره كبيرة برشا في التعامل مع الجماهير الرياضيه، اللي هي entre parenthèses يلزمها برشا خبره وبرشا معناتها تحلي بالصبر واستيعاب. donc وراو بصراحه شفت professionnalisme خارق العاده. اي، لكن من بعد شنو اللي صار؟ اللي صار من بعد اللي كونها جات عباد اخرى اللي هي ماهيش معناتها في التابعين يا جماعة دوكما، جات عباد اخرى اللي هي محبين نتاع، جاو معناتها هكاكا، معناتها كيفاش نقولوا، معناتها جاو معناتها مع القطيع، قال الراجل، فهمت؟ donc لهنا وين صارت هاك العباد اللي تعرف. اي، ما جاو في اطار تنظيم ولا ما؟ لا، ما همش في اطار تنظيم، هذوما اللي يجيو يتفرجوا صحيح، يجيو وحدهم، que ce soit محبين ولا مش محبين، وفما ناس زاد جاي على في. في اطار مهمة اخرى اللي هي مثال جاي exprès، مثال باش يسب الحاكم. وهذا ديما يصير، كل ما فما تظاهرة تصير معناتها. باش يسرق، جاي exprès باش يسرق، exemple جاي exprès باش يعمل حاجه. هو يستغل ال foule. في خضم التجمع هذاك ما تنجمش انت تفرق هذا من هذا. voilà، exactement. لكن هنا لكونه معناتها صارت apparemment، كما يقول معناتها المصدر الامني، يقول لكونه صار تليفونات، معناتها الناس تشكات على حوانت نتاعها والكراهب وكذا. ولا تدخل الحاكم بالغاز وقت اللي هو ما نعرفش معناتها ضر عباد، معناتها فما معناتها بنات صغار ما يعرفوش حتى شنو فما، جاهم الغاز ومعناتها وجوههم معناتها في حاله. donc جاتنا برشا، كم رهيب معناتها من الرسائل على ال page نتاعنا اللي كانوا يتشكاو معناتها كيفاش كان تدخل هكاكا، كانت عائلات معناتها نساء، رجال كبار، رجال صغار، الحقهم معناتها الجال ولا الغاز. donc معناتها هذا. نحن باش نختموا بالمصدر الامني اللي اعطانا معلومة اللي ان شاء الله فما حل حلال الازمة نتاع الموقوفين. ان شاء الله. والحكاية مش باش تكبر برشا وباش توفى الحكايه، واحنا مانيش ناقصين تو احنا معناتها. قبل كل شيء باش نقول لك على حاجه، ديما في كل مشكلة سي عمار، ومن معناتها معروفة الحكايه، حتى الامن يعرف، في كل مشكلة اللي يعمل ما يتشدش، يتشد اللي ما عملش، لكن اللي معناتها اللي ما عملش يتشد. ساعة. الفرايجي، الفرايجي. الفرايجي يجي فيه هو. هذاك علاش كل ما فما مشكلة ابعدوا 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 complètement 10 متر. باش ما نقولش معناتها ما فماش معناتها مشاكل ولا ما فماش، فما بصراحة فما معناتها تجاوزات، خلينا نقولوا باش ما نبداوش زاد واحد، كل حد ياخذ حقه، لكن زاد فما زاد افراط في التعامل الامني. بصراحة كان معناتها وقف عباد زاد كيف كيف ما عندهم حتى دخل، فهمت؟ فما وقف معناتها ناس ما عندهم حتى دخل، كيما صارت في الفازة الاخرى معناتها نتاع الاحتجاجات اللي في المهديه، اللي السيد معناتها طلع قدام داره حفيان، تهز، فهمتني ولا، حفيان. اما راهو يعني هذا نموذج نتاع علاقة الشاب اليوم بالسلطة التنفيذية و surtout بالتحديد مع الشرطي او الامن. هذا exemple راهو، خاطر هو الموضوع اعمق من هكا، مش حكاية brigade rouge وحاكم، خلينا نقولوا على المستوى الجمهور. الكلام عامة. إيه الجمهور. حتى الشباب بصفة عامه، الشباب والامن اليوم معضلة كبيره. اليوم هذا ما يحبش يتعاون مع هذا، هذا ما يحبش يتعاون مع هذا. l'équation هنا وقت اللي انت، كما قال رئيس الجمهورية قيس سعيد، وقت اللي انت تضمن حقوق الناس وتنفذ القانون، هذه l'équation الصعيبه. انت تنفذ القانون، انت موجود باش تنفذ القانون وتضمن زاد حرية الناس انهم يحتفلوا، يحتجوا، يمشيوا للشارع، يتكلموا في نطاق التنظيم. لكن فك اللحظات هذيك راهو يصعب الامني باش يفرق ما بين شكون اللي عمل وشكون اللي ما عمل. فك اللحظات صعيبة نتصور انا اللي راهو. صحيح، اني كنت مرة معاهم معناتها، donc نعرف. متفرج فارس كما يقولوا. اي والله. نعرف شنو اللي يحسوا الامني ونعرف كيفاش واحد تكثر عليه معناتها ضرب حجر منه وغادي، نعرف كيفاش، لكن اما الحل الامني واستعمال القوة وراه مش ديما هو الحل. صحيت، ومع الجماهير الرياضيه، spécialement مع الجماهير الرياضيه، يلزم برشا خبره. خلينا نقولوا قبل اني عشت، راني كنت supporter، راني كنت fanatique، خليني entre parenthèses، عشت الامور هذه. وكنت لقيت عباد، كنت لقيت كيما سي محمد القايد مثال. سي محمد القايد لا يذكره بالخير، كان معناتها واحد من المعروفين في المهدي، كان هو يأطر فينا، يعيط لنا هو ال groupe ات. ما عادش وقت. ما تعملوش هيك، يجاو هيك، انت رد بالك، انت مع شنو، كان هيك وكان يتعامل معنا. شكرا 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 شكرا. يمكن نحلوا الموضوع على هذا، عاد نقعدوا الصباح نحكيو ما فيهوش منه. هذه كانت هدرة اليوم، سكر لي البرنامج. حاجة حاجه. سكر لي، عندي فاصل فاصل، عندي فاصل. هدرة اليوم. فاصل.